السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إلى أين أنت ذاهب يا أخ؟ أنا ذاهب إلى جامعة زيد بن ثابت التي تقع في منطقة شاداب سوسايتي. لماذا أنت ذاهب إلى تلك الجامعة؟ ألا تعرف يا أخ، ستنعقد الحفلة حول الدفاع عن ختم النبوة بمناسبة ذكرى مقدمة بهاولفور. هل بإمكانك أن تخبرنا حول هذه المقدمة؟ استمع جيدا وشد سمعتك إلى ما أقول لك. قصة مقدمة بهاولفور تبدأ من زواج القادياني بامرأة مسلمة. كيف يمكن هذا؟ القادياني لعين وكافر ومدعي للنبوة، كيف يتم زواجه بامرأة مسلمة؟ اصبر يا أخي، لا تكن مسرعا إلى هذا الحد. لقد انعقدت حفلة الزواج في أحمد فور المديرية بهاولفور، لكن الامرأة رفضت هذا الزواج قائلة إن القادياني كافر وأنا مسلمة، هذا النكاح لا يجوز. وقدمت القضية إلى محكمة العليا بهاولفور. هل نجحت هذه المسلمة في المحكمة؟ لقد جرى بحث طويل بين الفريقين حتى قد حضر إمام المحدثين الشيخ أنور شاه الكاشميري دفاعا عن النبي صلى الله عليه وسلم، حتى أنه كان مريضا وما كان يستطيع الجلوس أيضا. هل كان مع الشيخ غيره من علمائنا أم كان وحيدا؟ كان معه الشيخ المفتي الأعظم بباكستان الشيخ شفيع عثماني وجماعته، وقد تكلم من جانب المسلمين الشيخ أنور شاه الكاشميري، وكان القاضي في تلك المقدمة أكبر خان، وكان الحاكم الرئيس صادق خان عباسي. كم مدة جرى هذا البحث وما هي النتيجة؟ لقد جرى هذا البحث 17 يوما، وأصدر القرار من المحكمة بأن القادياني كافر. هكذا انتهت هذه المقدمة بنجاح المسلمين، والحمد لله. مع السلامة. في رعاية الله.